حصريا. تهيض هجوس وامتطى صهوة الجفان بحفل الكفو عبد الكريم اكتب اوزاني. تخرج بن عوانة وخط له عنوان، لها الحق يفخر عالي القدر والشاني. تهيض هجوس وامتطى صهوة الجفان بحفل الكفو عبد الكريم اكتب اوزاني. تخرج بن عوانة وخط له عنوان، لها الحق يفخر عالي القدر والشان. من امريكا متخرج وله بصمة وبرهان، بدارات الاعمال حاز جزلة واسماني. ومبروك يا عبد الكريم ولك الالحان، تباريكها وابياتها فيك تزداني. وبفعلك وانجازك تفردت في الميدان، ونجمك سطع ضوه على كل الاقران. وابوك الكريم المعتلي مدها لطيفان، عوان الشجيع اللي اعتلى فوق الامزان. هذاك اللي فعله وافي ويرجح الميزان، ورث الشيوخ ونسل دربنا الايماني. وموزع الضياب عيالك بصيتك الرنان، تفخر وتتباهى على مر الازمان. ولك عزوة اخوان مواقفهم برهان، هالابطال اللي في المواقف شجعان. ابو ذياب رمز الجود للمرجله عنوان، وهذا ابو شهد لي جا صعب لاني. علي سيف قاطع وقفته تخلف العدوان، وبافعال نواف يشهد القاصي والداني. لكم عز شامخ يا سلايل والتجان، وامجاد تشهد يا سلاطين الايمان. لكم عز شامخ يا سلايل والتجان، وامجاد تشهد يا سلاطين الايمان. فقط وحصريا مع زفات روائع ريتاج.